Nandiyan juga yang betul merah utara. Be careful of falling between the train and the platform. तो 3-4 वाली यहाँ है हवाई जहाज 342 से स्टार्ट यूनिटी यहाँ होनी चाहिए No, it's not. It's not too heavy. هاي كمان صدق كويس على الانطلاق. مشكلة شغلة يوم البرد هناك ويجينا هنا. ايش؟ لا لا توكلنا على الله
شبكي من يويرنا هو اللي بيسير ويخلي عسكري حقت قاعدة كوب. استمتع بالمناظر خلي الجو. تهدي كويس. شيء على الساحة. طيب يقول رجال فتوح مكانها كم شيء. في شيء جوا حلو فيها صالح. الشقة اللي فيه في شقة وفرة صالح.
4 دقايق. قلت له لو سمحت كل ده كان كويس مثلا. فقال لي انا عايز اعرف ماشي ازاي. فرديت عليه رد واحد قلت له الحمد لله وافق عليه. اسمع كل وافق عليه بس إذا كانت هذه وجهتكم النهائية بصوا عمال يكرر الكثير الصومة جوه دير بالك we will arrive to the Abdullah Karim station. Please, very lucky from below and please to exit the train. Thank you. ايه اللي جاب اللي بياخدوا بروتين بياخدوا المركز بالظبط. بس احنا لما نبقى بالظبط كل مكان تاني يبقى قاعدين فيه لان البروتين دوت على مدار السنه بيبقى مكلف جدا فاهماني. بس فده مؤقتا بس ما اعرفش ايه اللي يعني ايه المشكله. طيب انا هحاول سبحان الله. شهرين ماشي خلاص يعملوا شهرين وانا هبقى اشوف العدد من دول اقول لهم ماشي ده شهر دلوقتي ما طلعناش الفيزا للشهر. نص ساعة. نص ساعة. انا وانت ايه بالضبط ساعتين. كمل الوقت كام عايز السيارة 4 ساعات أو 3. لا. 4 ساعات تقريبا. خالص صدق ما كانش حد الا بعد العصر بيتنا ما كانش مع حد دلوقتي على التليفون مع حد تاني وخلي حد شخص يتكلم خلاص ده نكلم بيتر نعمل كذا ما كانش فارق انه الناس دلوقتي بقى ما عندوش مشكله هو قال لي كذا احنا بالفوق صح؟ أخذنا غدا. لا معلش ما سمعتش النقطة دي بتقول تدري في مرة سكننا في بلد اسمه السلطان لا صح مش معاك خالص ما قدرتش لا في شارع السلطان. ايه في شارع السلطان هو شارع السلطان اسمه غريب كذا.
الجمالية.